لد. يا عيون. من هو؟ من؟ ما ما تعرف؟ ما تعرفها؟ يا ابو سنة مشتوفه. ما ذي. يا ابو سنة مشتوفه، ما تعرف من انا؟ والله ما اعرف. هاي. شيراتكم يا جماعه، اللي ما نزل شيرو ينزل شيرو. هذه مزنه يا ابو سن، هذه مزنه، مزنه ما حد ما يعرفها. ايوه. يا مزنه يا مزنه. هلا. خوك معي. يا هلا. يا هلتين ومرحبتين وسهلين. اقول. هاي سمعني صوتك. اسمعك صوتي. إيه. غني غني. غني غني. والله اني مهموم، حرام بالله خلوني اغني، صوتي ترى ما بزين. يا دافع البلاء الله لا يجيب الهموم. وشبك وشبك. وشو له مهموم؟ انت شغلي ما وتدرست وجاني ظروف يعني. الله يعينك، الله يعينك. اي والله انك باين من وجهك كذا ضعيف ضعيف. ارحب يا ابو عبود، ابعد عيني، منور منور الشيخ ابو عبود. السجن بعد. احساس. اقول. يلا غني. احساس شاعر. غني سمعني. منور يا بعد عيني بعد. يلا غني غني غني. لا يصبر، لا تصبر، وراكن لكن وراكن. يلا شارككم عشان اغني يا يا حبايب، يا حبايب قلبي. يلا قلبك والله ما هو بقلبك، حبايب قلبي يعني. اللي حبايب قلبكم حبايب قلبي يا مغزولة. لف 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 لف. يقول بغطي بغطي عشان مجبورة شي، مجبورة شي. هاي شتح شتح. كيف؟ بالله عليك الحين غنيت؟ وش غنيت؟ ما سمعتك، طاح كريم. ارحب من يوم. يلا من قوة ما صوتك هي السماعة طاحت. يلا بغني بغني اغنية ثانية. هي هي غني. لا هذه لا اغنية. رد المقابر ما بالدنيا طلعت لي جواجب تواسيني شكيت. انت الاخو سنتك الثانية جعلها مشتوفة. يا درباوي يا درباوي. والله انك درباوي من جد. اي والله امتى اخوك يا ابو سن، امتى اخو السن الثاني شتفوه، امتى اخو ضروسك كلها. اي والله. وش ذا الصوت؟ وش ذا الصوت؟ ليتك ما غنيت، ليتك قلت لي معك. ليه؟ صوتك يفشل، الله يفشلك. ودكم تحطمون. يا اخي صوتك ما هو زين، ما هو زين. صوتي احلى من صوتك. ابغى صوتي انا احلى، ما غير تحطمون. يعطينا مشاركة ولا نلعب معك؟ وش نسوي؟ اسمع اسمع ابو سن، تلعب معي؟ ابى احكم عليك. هاي اسمع، بلعب بلعب اسمع. بدون احكام. احكام هايلة يعني. فكينا. طيب هاي يعني كيف خلاص ما نلعب. لا ايوه عطنا مشاركتك. مشاركتي تقول يا الله اللي تسجد الناس نرضاه، يرتق الحيتان بوسط البحار، الله الله البيت جناه، اسم التراث الله الله من التذكار، دولة ابو تركي خلها بشراه، عسل التركي جنة الخلد اهداه، الصحاري بدري ما تعداه، امير تعداه الحاكم العادل كم دولة خدم بالطرح حماية الدار، ادعيك من قلب هذا المعنى، ذاك العز والعين صارت منه. سلام. صح لسانك يا شنب. صح. ما في شنب يعني، بس قلت كذا يعني افهم معنوياتك شوي. ايه عادي عادي، مع انه ما ابغى شنب بس يلا. صح لسانك. ارحب يا اليكس، يا بعد عيني منور. عليكم السلام يا حمد، ارحب اليوم. وعليكم السلام. اي يلا هات. اسلم اسلم. عطن عطن. اسلم. لحظة لحظة لحظة.